بغينا نسولك واحد السؤال وجاوبنا بصراحه. مرحبا، علاش لا؟ الا تزوجتي اخويا بشي وحده فيها الشخير اش تقدر دير معاها؟ وي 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 وراه تعذبنا صاحبي، راه الولد هاربان. وهادي واخا تكون تشخص سامع على داك الديسك ديال ملي كتبدا تشخر عطراكس وكتحفر، راه هي هادي، راه بتحفر اخويا. واش غدير معاها انت؟ واش غندير راه نصبر على داك الشخير ديالها اخويا، اصلا انا تنشخر. ياك تبارك الله.